طائر بيربي صغار الحيوانات التانية زي الفئران والسناجب، وكمان بيقدر يهاجر لمسافات طويلة جدا زي من أوروبا لأفريقيا، وعنده حاسة شم قوية جدا، وكمان بيعثر على الطعام المدفون تحت الأرض. وكمان في بعض الثقافات بينظر إليه إن هو طائر مقدس وبيجلب الحظ السعيد. عرفت هو مين ولا لسه؟ وقف الفيديو لثواني واكتب لنا في الكومنتات. والطائر هو الهدهد. لايك وفولو واستنانا بكرة. سلام.